صباح الخير يا سيد الرجال. رقيتك واسترقيتك ومن عين الحسودين حصنتك وحميتك، يجعلك في كل خطوة سلامة والعدوينك ألف ندامة. يا مختار يا ابن كوثر، قدر يا كريم. خلاص بقى يا سماحة، البتاع ده وجع لي صدري. حالا هطفيه حالا يا حبيبي. يلا حبيبتي جهزيه الحمام بقى عشان الحق فرح اختي. كان نفسي اكون معاك في ليله زي دي واتبهى بيك وسط الناس. معلش يا سماحه، انا عارف ان جوازنا محكوم عليه يفضل في السر لحد ما الاقي يعني طريقه اقدمك بيها لاهلي. عارفه، عارفه ان وجود ابويا في السجن حرجك ومقصر رقبتك. انا مالي بابوكي، انا ليا فيك انت يا اطيب واجدع واحلى بنت يا ست البنات. ربنا يجبر بخاطرك زي ما انت دايما مجبر بخاطري. طب ما تجبري بخاطري بقى وتروحي تجهزي الحمام وتلاقيه فين. من عيني، غالي والطلب رخيص، حالا هيكون الحمام جاهز. تعيش يا سموح، ده الجواز اللي على حق بصحيح.